والله فهمت يا والو، يا طفلة مزروبة قاعد هو خطبني، وانا بابا ما يقبلش، يقول لي انت الصور خدمة ما كانش وكا ومتزوجش نيكم معناتها حياتي خلاص، انا ذاك الصوت ما كانش وكا حديه. والله اني حاصل قد نسيت نقول بابا وخلاص. صي نقول له خلاص بابا بابا، والله ما بغيت لك حاجة، بس هاني حشمة منك والله. ايه بوعلام حشم مليح هذه، انت وش الحشمة؟ انت مكتبة تحشم يا اخي، ما فوق الصباح تنوض تبخس في روحك وتقول يعطيك شنو مثل يا زعيم، بتقول كلام غير خلينا نام. ها ودافعني والله ما بشوف من الاخر ما تخطب. ايه يا سيدي بوعلام محتوى كبير وحاب يتزوج. اه اخويا شوف معليش، حاب يتزوج عادي من قبل، عندك واش يدير العرس، عندك واش يدير الخطوبة، والدار تكفي تجيبها الحوصلة مسخابية انت.